قبل أيام قليلة فقط ظهرت تلك الفيديوهات لتملأ منصات التواصل الاجتماعي. مالك نادي تشيلسي والمنقذ له رومان إبراموفيتش يحتفل مع فريقه بلقب دوري أبطال أوروبا، وهو اللقب الذي صرف عليه رومان حرفياً المليارات، لكنه في هذا العام تحديداً حصل عليه بالمجان. هو الرجل الذي قال عند سؤاله عن سبب شراء النادي بأنه شعر بالملل فوجد الاستثمار في هذا النادي ممكن، وهو الرجل الذي أنفق أكثر من 50 مليار دولار بهدف الطلاق من زوجاته السابقات. يعرفه العالم بأنه مالك نادي تشيلسي الإنجليزي فقط، لكن خلف وجه مالك هذا النادي العديد من الأوجه: وجه اليتيم الذي فقد والديه وهو بعمر 3 سنوات، ووجه المستثمر المغمور في العملاق السوفيتي، ووجه بائع الألعاب الصغير في موسكو، وأبرزها وجه الممول الكبير للمستوطنات الإسرائيلية. فما هي قصة صعود صاحب الأوجه الكثيرة؟ اليتيم رومان. ولد رومان أركاديفيتش إبراموفيتش في 24 من أكتوبر عام 1966. ورغم اعتقاد البعض بأن الشاب الذي بات من الأغنياء سريعاً قد ولد وهو من أبناء الأثرياء في موسكو، لكن الواقع يقول غير ذلك تماماً. فقد ولد لعائلة يهودية محافظة نوعاً ما، تعتبر من الطبقة المتوسطة، لكنه لم ينعم بتلك العائلة كثيراً. فقد توفيت والدته وهو بعمر 18 شهراً فقط، وبعدها بمدة ليست بالطويلة توفي والده، وبات يتيماً قبل أن يتجاوز 3 من عمره. بداية مأساوية عاشها رومان، فقد قبل عمه تحمل مسؤولية تربيته، فانتقل به إلى مدينة أوختا، وهي مدينة صناعية بارزة في جمهورية كوم الروسية. ورغم أنه خضع لتعليم حكومي طبيعي، لكنه تمتع سريعاً بحس العمل والهوس بجمع المال وتضخيم مدخراته. فخلال دراسته الثانوية اتجه لبيع الألعاب، ثم عمل في بيع إطارات السيارات المستعملة، حتى دخل الكلية التقنية في ذات المنطقة، وبدأ اهتمامه بالنفط يزداد، ما شجعه على الدراسة في معهد غوبكين الشهير المختص بالنفط والغاز في موسكو. شهادات وعمل وفكر كبير، لكنه سيق إلى الخدمة الإلزامية بعد ذلك ليخدم لسنوات في الجيش الأحمر السوفيتي قبل أن يعود ويجمع المليارات، وفي ذات الوقت يكون صديق السلطة الحاكمة في موسكو. مستثمر مغمور. رومان الذي باع البنزين بشكل غير قانوني خلال خدمته العسكرية عاد ليعمل بالقانون وبدقة متناهية، فكانت أول شركاته هي الشغف القديم لرومان، حيث أسس شركة لبيع الألعاب البلاستيكية، والتي أكد أنها تأسست على أساس قانوني، وتمكن سريعا من كسب الكثير من الأموال عبرها. وفي ذات الوقت سرعت من اهتمامه بتفاصيل كان يغفلها، فالرجل الذي بات يملك الملايين لابد أن يملك علاقات تمكنه من التحرك بقوة. ووجد رومان ضلته برجل أعمال يهودي آخر، وهو بوريس بيريزوفسكي، الذي كان يلمع نجمه بقوة خلال تلك الفترة. فقد ساعد رومان على الدخول في عالم السياسة والجلوس على طاولة رجال نافذين في موسكو، وهو الأمر الذي وضع له قدما في سوق النفط الروسي. فقد فتح الاتحاد السوفيتي الباب أمام المستثمرين، واستغل رومان الفرصة بقوة لينجح بالاستحواذ على كم كبير من الأسهم في هذا المجال. ومع انهيار الاتحاد أتت الفرصة الذهبية لرومان، فقد وسع نشاطه بتجارة النفط والغاز ليصبح من أثرياء روسيا بسنوات قليلة. وبات صاحب الأسهم الرئيسي في شركة سيبنفيلد التي اندمجت فيما بعد مع شركة يوكوس، وباتت رابع أكبر شركة نفط بالعالم. صديقه اليهودي الذي كان له الفضل الأكبر بتلك التجارة أعطاه المزيد من القوة، فقد كان قد عرفه على رجل يدعى فلاديمير بوتين، والذي بدوره سيصبح الرجل الأول في روسيا، الأمر الذي ساعد رومان على توسيع نفوذه أكثر وأكثر وتوسيع ثروته بمليارات الدولارات. سياسي و3 زيجات فاشلة. الرجل الذي لطالما جلس مع السياسيين قرر الدخول فعليا في عالم السياسة، وحجز مقعد حقيق له في ذلك المجال، حيث عاد للجامعة من جديد عام 2000 ليتمكن خلال أقل من عام من الحصول على شهادة في القانون،
والتي حصل عليها لتكون شهادة شرعية للدخول في الانتخابات. ففي ذات العام انتخب حاكما لمنطقة تشوكوتكا، والتي تعتبر من المناطق النائية أقصى شرق روسيا، ولطالما عانت من إهمال السلطة، لكن رومان اكتسب شعبية كبيرة فيها، فقد وجه الكثير من استثماراته فيها، حيث كثف من الاستثمار في الخدمات الاجتماعية، ونجح بنقل المنطقة لمستوى جيد. لكنه تنحى من منصبه عام 2008 دون تحديد الأسباب لذلك، إلا أن مراقبين يقولون إن كل تلك السنوات والعمل كانت غاية في نفس رومان وقد نفذها. وبعيداً عن السياسة، فقد تزوج رومان 3 مرات. الأولى كانت عام 1987، وحينها تزوج من أولغا ليسوفا، لكنهم انفصلوا بعد 3 سنوات فقط. وبعد أقل من عام تزوج من إيرينا مالاندينا، والتي كان يصفها بحب حياته، لكنها اكتشفت أنه يخونها مع عارضة أزياء. ليقرر الطرفان الانفصال عام 2007. كرر المشهد رومان مرة أخرى، فتزوج من العارضة داريا زوكوفا، وهي الأخيرة التي استمرت معه حتى العام 2017، وكلفه الطلاق منها 9 مليارات دولار. نتج عن تلك الزيجات 7 أبناء، ورغم ذلك لم يتأثر رومان بكل تلك الفوضى، واستمر باستثماراته. مالك البلوز. عام 2003، وبينما كان نادي تشيلسي الإنجليزي ينهار وتسجل عليه ديون بأكثر من 75 مليون جنيه استرليني، جاء المنقذ إليه مسرعاً. رومان إبراموفيتش يشتري البلوز تشيلسي بمبلغ قدر حينها بما يقارب 130 مليون دولار. في البداية اعتقد الجميع أنه استثمار قصير سيحاول الثري من خلاله كسب بعض الأموال، لكنه فاجأ الجميع حيث قام بثورة في النادي، فقد سدد ديونه بالكامل، وأطلق برنامج ضخم في استثمار اللاعبين، ما جعل الجماهير ممتنا له بقوة. لينجح خلال سنوات من حصد لقب الدوري الإنجليزي 4 مرات، وجلب لقب دوري أبطال أوروبا مرتين، آخرها في العام الجاري، لينقل الفريق من حال العدم إلى أحد أقوى الفرق الأوروبية. ممول المستوطنات. في عام 2018 انتهت صلاحية تأشيرة إبراموفيتش لدخول الأراضي البريطانية، وذلك من فئة مستثمر، وتعذر حصوله على تأشيرة دخول جديدة وسط توتر العلاقات بين لندن وموسكو، على إثر تسميم الجاسوس الروسي السابق سيرجي سكريبال. حينها اتجه رومان إلى تل أبيب ليحصل على الجنسية الإسرائيلية خلال أيام، ويعود للندن بجواز سفر إسرائيلي. جنسيته فتحت الأبواب أمام علاقة رومان بإسرائيل، فقد كشفت تقارير متتالية أن رومان استثمر ملايين الدولارات في تل أبيب، أبرزها في فندق فاخر يوجد فيه مقر خاص به. ومع أواخر العام 2020 انفجرت القنبلة. رومان يدعم بناء المستوطنات الإسرائيلية، حيث كشف تحقيق لشبكة BBC إن منظمة إلعاد الاستيطانية حصلت على 100 مليون دولار، وذلك على شكل تبرعات ما بين عامي 2005 و2018 من خلال 4 شركات مسجلة في الجزر العذراء. ووفق الوثائق المسربة 3 شركات منها مسجلة باسم إبراموفيتش، ما يؤكد العلاقة الوطيدة بينه وبين إسرائيل، ويثير الشكوك أكثر حول أمواله المتضخمة. وفق آخر الأرقام تشير مواقع اقتصادية أن ثروة رومان تخطت 15 مليار دولار، وأنه بات يستثمر أغلب أمواله في النفط، لكنه في الحقيقة يدير نادي تشيلسي فقط بشكل فعلي، ويقول أن سبب تفرغه للنادي هو الملل، فيما تلاحقه الاتهامات منذ عام حول المستوطنات. وبين هذا وذاك يكون رومان قد حقق كل ذلك خلال سن لم يتجاوز 54 عاما فقط.